السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بالف خير وبصحه جيده. كنتمنى من الله يا ربي يعني يدخل علينا هذا رمضان، هذا الشهر الكريم، باليمن والبركات والمغفرة ديال الذنوب، ويشافي مرضانا ومرضى المسلمين، ويكف علينا هذا البلاء هذا يا رب العالمين. اليوم البنات غنحضر معاكم سلو او تقاوت او السفوف المغربي بمكونات صحية. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير والطريقة ديال المدينة. ودمني عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني، بالليالي وقف ذني، للمدينة ودني، للمدينة ودني، عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني، بالله بالله بالليالي وقف ذني، للمدينة ودني، للمدينة ودني، عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني. سيري يا مقاسيري نحو الهادي البشيري، نحو الهادي البشيري، سيري يا مقاسيري نحو الهادي البشيري، نحو الهادي البشيري، مدح يحل الأسيري، مدح يحل الأسيري، نورك طيبة جنني، نورك طيبة جنني. المقادير اللي غادي نحتاجو للسلو ان شاء الله. هنايا عندي 2 كيلو ديال اللوز، 2 كيلو ديال كاوكاو، وكيلو ديال جنجلان. بطبيعة الحال الكاوكاو هو الوحيد اللي قلينا في الزيت. هنايا عندي نص كيلو ديال ايلان ونص كيلو ديال حبه ديال عفوا ديال زريعه الكتان. هنا عندي نص زلافه مخلطه ما بين حبه حلاوة والنافع. وهنا عندي 3 المعالق كبار ديال القرفه مع المسكه الحرة، هذيك ال tube او ال sachet يعني اللي بغيتو. هنايا عندي جنجلان اللي محمر، خلينا هكا قصين للتزيين. وعندي اللوز اللي هرمشت بحال ما هكا خليته هذا حتى الاخير عاد باش غادي نستعملوهم. وبطبيعة الحال غادي نجمع المكونات كاملين بالزيت العود. وعندي 4 كيلو ديال الفورص اللي محمر، بطبيعة الحال راه مغربل مزيان باش تحيدوا منه ديك الكواري اللي كيكونوا فيه. وغنبداو على بركة الله. اول حاجة غادي نضيفوا دوك المكونات الجافه كاملة على الطحين. وغادي نحاولوا نخلطوهم مزيان بطبيعة الحال بلا ما نزيدوا ليهم، قبل ما نزيدوا ليهم الزيت. كنفضلوا حنايا سلو يعني بالزيت، لحقاش يعني ملي كنا صغار وحنا كنشوفوا والدينا كيحضروا لينا يعني سلو بالزيت العود، يعني ما كنديروش فيه الزبدة ولا الزيت الرومية، فهو تيعجبنا يعني تيجي زوين تبارك الله. المهم كيف قلت لكم غنضيفوا ديك النواشف كاملة يعني مع بعضياتها، وغادي نحاولوا نخلطوهم مزيان باش تسهل علينا حتى في الخدمة، وحتى المكونات كاملين يندمجوا مع بعضياتهم. نسيت ما قلتش لكم راه كاين سكر glacé، سكر glacé على حسب الحلاوة ديال كل وحده فيكم. هنايا غادي نخلطوا كلشي مزيان او دوك النواشف مزيان حتى يندمجوا لينا كيف ما قلت لكم من قبل. بالله يا نوق خذني للمدينة ودني، للمدينة ودني، عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني، بالليالي وقف ذني، للمدينة ودني، للمدينة ودني، عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني، بالله بالله بالليالي وقف ذني، للمدينة ودني، للمدينة ودني، عقلي شارد من البشيري، مدحو يحل الأسيري، مدحو يحل الأسيري، نورك طيبة جنني، نورك طيبة جنني. بالله يا نور خذني للمدينة ودني، للمدينة ودني. أنا عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني. بالله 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 يا نور خذني للمدينة ودني، للمدينة ودني. عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني. ودوني للبقيع كي أشاهد شفيعي، كي أشاهد شفيعي، ودوني للبقيع كي أشاهد شفيعي، كي أشاهد شفيعي، وأنا طفل راضعي، وأنا طفل راضعي، حبك طه سكني، حبك طه سكني. بالله يا نور خذني للمدينة ودني، للمدينة ودني. أنا عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني. بالله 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 يا نور خذني للمدينة ودني، للمدينة ودني. عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني. الله ودوني للمدينة كي أشاهد نبينا، كي أشاهد نبينا، ودوني للمدينة كي أشاهد نبينا، كي أشاهد نبينا، روحي تبكي حزينة، روحي تبكي حزينة، روحي تبكي حزينة، عاللي راح وخلتني. بالله يا نور خذني للمدينة ودني، يابا يابا للمدينة ودني. أنا عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني. بالله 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 يا نور خذني للمدينة ودني، للمدينة ودني. عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني. ودوني لابو الزهراء، ودوني لابو الزهراء، لزوروا بين الحضرة، ودوني لابو الزهراء، لزوروا بين الحضرة، بالله يا ساقي الخمرة، بالله يا ساقي الخمرة، بالله يا ساقي الخمرة، من خمر الطاسكيني. بالله يا نور خذني للمدينة ودني، للمدينة ودني. أنا عقلي شارد من راسي، هوى النبي جنني، هوى النبي جنني. في هاد الاثناء هذا غادي نضيف ديك الزلافه اللي كانت عندي ديال الجنجلان محمر واللوز مهرمش، وغادي نخلط كل شيء. يعني هذه كيبقى اختيارية ديال كل واحد، ممكن انكم اللوز يعني تقليوه، تفسخوه وتقليوه حتى هو كيجي زوين. فانا غير قليته وهرمشته وزدته في سلو. غادي نخلط الكل كيف كتشوفوا، بقاو معايا باش تشوفوا التقديم النهائي ان شاء الله ديال سلو. وهذا هو السلو اللي حضرت معكم، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. صدقوني راه كيجي زوين، وحتى في داك المذاق مع زيت العود راه كيجي روعه، يعني احسن من الزبدة. الزبدة كتكون شوية ثقيلة. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على المتابعة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، ورمضان مبارك سعيد علينا وعلى الامة الاسلامية كاملة ان شاء الله.